Revolutionary hair care range. عندنا 200 nationalités في تونس. مرحبا بيك. مشيت قصيت تذكرة لباريس. ها؟ يا اخي لقيت les taxes زادوا ب 40000، خديتها ب 105000. في les agences de واحد؟ شنو؟ شنو ما فهمتكش؟ ما عملوا قانون جديد على ال liquide برا في تونس. ها؟ Donc يا مسافرين هز معاك ال liquide وامورك واضحة. Vlogging يعني Yes, video blogging. Video blogging. Ça dépend شنو الهدف نتاعك. ديما تصعبها. نحب نقول لك نشجعك ولا ما نشجعكش، العباد الكل باش تقول لك نشجعك. Donc let's ask the question. معناتها c'est une forme de psychothérapie. صحيح. تعمل فيها الروح. صحيح. نشجعك. كعبة بيرة عاد مش تعطي العدل. تعبني الماك اليوم على الاخر. كنت نسكن في ال appartement هذا انا ومجيد دريتي. رقد من تخرج كل شيء تخرج من الدار في ال imprimante نتاعك، ما تستحقش معناها لا باش تمشي لادارة لا باش تبلاسي لا باش تخسر. اي علاش الحكاية؟ خاطر.